يوم 16 أغسطس سنة 2003 مانشستر يونايتد بيلاعب بورتون في افتتاح الموسم الجديد من الدوري الإنجليزي الممتاز، ومانشستر يونايتد بيتقدم في النتيجة 1-0 لحد الدقيقة 61. فبيقرر السير أليكس فيرجسون إن هو ينزل كريستيانو رونالدو لأول مرة في ماتش رسمي مع الفريق كحل هجومي يحسم بيه الماتش، لكنه ما كانش يعرف إنه بيعمل تبديل هيغير تاريخ كرة القدم للأبد. كريستيانو رونالدو، نسخة اليونايتد الأسطورية. بعد نهاية ماتش اليونايتد وبولتون بتبدأ الإشادات تنهال على الشاب البرتغالي الموهوب فكونه قدر يعمل تأثير بشكل مباشر ولعب بكل ثقة وكأنه بيلعب مع النادي من سنين كتير. وأبرز إشادة جت من الأسطورة جورج بيست اللي قال إنها كانت أكتر 30 دقيقة حماسية شافها اللاعب بيلعب أول ماتش له مع فريق جديد. ولكن رغم كل الإشادات والمدح ده، لكن السير كان عارف إن رونالدو ناقصه حاجات كتيرة ومحتاج وقت علشان يتعلمها وياخد على الفريق أكتر واكتر. رونالدو اتعود من لعبه في البرتغال على اللعب اللي معتمد على المراوغات والسرعه في بلد اللمحه الفنيه هي الاساس فيها، لكن الدوري الانجليزي وخاصه في الوقت ده كان تكتيكي بحت، والنجاح فيه بيكون بالمنظومه الجماعيه، والحلول الفرديه بيتم اللجوء ليها لما الماتشات بتكون مقفله. السير بيقرر ان هو يستغل فنيات رونالدو في انه يلعبه كجناح هجومي شويه على اليمين وشويه على الشمال، ورونالدو كان بيجيد اللعب في مركزين بشكل ملفت. اول جول لرونالدو مع المانيو بيكون يوم 1 نوفمبر سنة 2003 بعد ما بيسجل ضربة حرة في الدقيقة 80 قدام نادي بورتسموث، وبعدها بدقيقتين بيصنع أول أهدافه لروي كين ومانشستر يونايتد بيفوز 3-0. على مدار الموسم رونالدو كان بيتأقلم على الأجواء وطريقة اللعب الجديدة، ولكن زمايله في الفريق كانوا بيعانوا في الأول بسبب الأنانية في اللعب ومحاولته لأنه يلاقي حلول فردية بشكل متكرر في الملعب. رونالدو كان بيتعرض لضرب جامد في الماتشات من المدافعين اللي كانت بتستفزهم طريقة لعب رونالدو، وكانوا بيحسوا ان هو بيحاول يستعرض عليهم، ورونالدو كان بيقع كتير بسبب التدخلات العنيفة. فمع الوقت بقى كل ما مدافع يقرب منه يقع على طول، وبدأت تطلع سمعة عليه ان هو بيمثل كتير في الملعب، ورونالدو فعلا بالغ جدا في الموضوع ده اكتر من اللازم. فبنشوفه في اخر ماتش في الدوري ضد استون فيلا بياخد الانذار الثاني والكارت الاحمر بسبب التمثيل. رغم الانتقادات اللي كان بيتعرض لها رونالدو من الجمهور والاعلام في الوقت ده، كباتن الفريق روي كين وجاري نيفل كانوا بيدافعوا عنه دايما. جاري نيفل كان بيقول ان رونالدو مش مجرد لاعب استعراضي، ولكنه لعيب متطور فنيا جدا عن اللي حواليه، وانه هيكون نجم كبير في المستقبل. وروي كين بيقول انه واحد من اكتر اللعيبه المجتهده في اليونايتد رغم صغر سنه. مانشستر يونايتد كان بيمر بفتره صعبه من ناحيه النتائج، فالفريق بيودع دوري الابطال من دور ال16 قدام فريق بورتو مورينيو اللي بيتوج بالبطوله في الاخر. وفي الدوري الفريق بينهيه في المركز الثالث ورا انفنسيبلز ارسنال وتشيلسي اللي بدأ حقبة جديدة بقيادة رئيس النادي رومان أبراموفيتش. ولكن رغم كل ده اليونايتد ما بيخلصش الموسم صفري. ففي يوم 22 مايو سنة 2003 اليونايتد بيلاعب ميلوول، الفريق اللي كان بيلعب في الدرجة الثانية في انجلترا في الوقت ده، في نهائي كاس الاتحاد الانجليزي، ورونالدو بيشارك بشكل اساسي في الماتش ده. رونالدو بيتفنن في اللعب في الماتش وكأنه بيأكد للعالم انه فعلا مختلف عن كل اللي حواليه، وبيرقص وبيعدي وبيلعب الكرة بكعبه لحد ما بتيجي الدقيقة 44 ورونالدو بيسجل اول جون في الماتش بكرة رأسية. والجون ده كان من 3 اجوال بيسجلهم الفريق علشان الفريق يتوج بلقبه الوحيد في الموسم. موسم كان ضعيف رقميا لرونالدو، بيسجل فيه 6 وبيصنع 8 في 40 ماتش، لكن ده كان مفهوم طبعا، خاصة انه ما كانش اساسي في معظم ماتشات الموسم. بيخلص الموسم وبيجي الصيف وبطولة يورو 2004 في البرتغال. سكولاري بيستدعي صاحب ال 19 سنة علشان يلعب اول بطولاته الرسمية مع منتخب بلاده. رونالدو ما بيبداش اول ماتش ضد المنتخب اليوناني، لكنه بينزل كبديل في الشوط الثاني مكان سيماو، وبيسجل في الانفاس الاخيره في الماتش. جول ما كانش كافي لتفادي الخساره المفاجئه من اليونان، والبرتغال بتخسر اول ماتش 2-1. ومن بعد ماتش روسيا في الجوله الثانيه اللي البرتغال بتكسبه 2-0، رونالدو بيدخل في التشكيله الاساسيه قدام منتخب اسبانيا وبيساعد الفريق في الفوز بنتيجه 1-0، والبرتغال بتتاهل لربع النهائي. البرتغال في مواجهه انجلترا، ولحسن حظ رونالدو ان البطوله كانت في البرتغال لان الجمهور الانجليزي ما كانش هيسيبه في حاله. وبنشوف واحد من امتع الماتشات في البطوله، انجلترا بتسجل وفي اخر 7 دقايق البرتغال بتقدر تتعادل علشان الماتش يوصل للاكسترا تايم. الاكسترا تايم اللي البرتغال بتسجل فيه الثاني في الدقيقه 110، لكن رد الانجليز ما بيتاخرش عن طريق فرانك لامبر اللي بيسجل جول التعادل، والماتش بيوصل لضربات الترجيح، الضربات اللي كانت امتداد للدراما اللي عشناها طول الماتش، وكان بطلها
الأول هو حارس البرتغال ريكاردو، اللي قدر يخرج لعيبة البرتغال ذهنيا من الماتش بعد ما بيعمل حركة ذكية كده وبيقلع الجوانتي من ايده وبيصد البلانتي الأخير، وبعدها هو اللي بيسجل ضربة البرتغال السابعة والأخيرة اللي بتوصل سيليساو أوروبا للسيمي فاينال. أحسن ماتشات الدون في البطولة كانت قدام الطواحين الهولندية في نص النهائي، فرونالدو بيقدر يسجل أول أهداف الماتش وبعدها بيصنع الجول الثاني لمانيش، والبرتغال بتكسب 2-1 وبتتأهل للنهائي لمواجهة مفاجأة البطولة المنتخب اليوناني. البرتغال في ملعب دالوز وسط حضور جماهيري وصل لأكثر من 62 ألف متفرج، بتسعى لتحقيق أول بطولة في تاريخها قدام المنتخب اليوناني العنيد اللي كتب التاريخ بمجرد وصوله للنهائي، وكل المعطيات كانت بتصب في صالح المنتخب البرتغالي لحسم اللقب. لكن التكتيك الدفاعي اللي كان بيستخدمه أوتو ريهاجل مدرب المنتخب اليوناني قدر يحد من خطورة الخط الأمامي كله للمنتخب البرتغالي، وبتسديدة واحدة على المرمى طول ال 90 دقيقة اليونان بتسجل هدف البطولة علشان المعجزة تكمل، واليونان بطلة أوروبا لسنة 2004. ورونالدو بعد الماتش بيعيط بشكل هستيري حزنا على خسارة البطولة وإحساس منه إنه كان من أسباب الهزيمة بعد تضييعه الفرصة محققة للتسجيل في الدقيقة 74. قبل بداية الموسم الجديد رونالدو بيخوض تجربة مع منتخب البرتغال الأولمبي اللي شارك في أولمبياد أثينا سنة 2004، لكنها كانت بطولة ضعيفة للمنتخب البرتغالي، ورونالدو قدر يسجل جون واحد بس كان ضد المنتخب المغربي قبل ما يخرجوا من دور المجموعات. بيرجع رونالدو لإنجلترا لبداية موسم 2004-2005 مع الشياطين الحمر، وبيدخل الموسم بفورمة بدنية أقوى، ورونالدو جسمه بقى أقوى بكتير من السنين اللي قبلها وبقى قادر إنه يلتحم مع المدافعين بشكل أكبر من غير ما يخسر الكورة، وبنشوفه بدأ يطور من الحاجات اللي كانت ضعيفة عنده زي التمريرات للخط الهجومي والتسديد برجله الشمال. لكن رغم التطور إلا إن رونالدو فضل يلعب بنفس أسلوبه اللي جه بيه من البرتغال، لعيب بيحب يهاجم ويرقص وبيهمل تماما أدواره الدفاعية اللي هي جزء أساسي في الكرة الإنجليزية، وده بيأثر جدا على زميله في الخط الخلفي جاري نيفل اللي بيشيل عبء الجنب اليمين الدفاعي كله لوحده. ورغم تعاقد الفريق مع الجولدن بوي وين روني اللي جه من ايفرتون ب 37 مليون يورو، لكن اليونايتد لسه ما لقاش الخلطة السحرية اللي ترجع الفريق على منصة التتويج بالبريمير ليج مرة تانية، وده علشان تشيلسي كان بيصرف أرقام مهولة في الانتقالات، ومع تعيين مدرب شاب بطل لأوروبا مع بورتو زي السبيشال وان جوزيه مورينيو، وأرسنال بجيل تاريخي بقيادة الأسطورة تييري أونري، اليونايتد بيخلص الدوري في المركز الثالث بفارق 18 نقطة عن تشيلسي اللي شباكه استقبلت 15 هدف بس، كرقم قياسي تاريخي يعرفك قيمة الدفاع في حصد الألقاب. وأبرز ماتش رونالدو في الموسم ده كان في نهائي كاس انجلترا ضد نادي أرسنال. رونالدو بيلعب على الجنب الشمال وبيعمل ماتش كبير جدا قدام لورين باك يمين أرسنال التاريخي، الماتش اللي أرسنال استخدمت فيه كل أساليب العنف للحد من خطر رونالدو المستمر على الحارس يانز ليمان، لكن الماتش بيوصل لضربات الترجيح وكل الضربات بيتم تسجيلها ما عدا ضربة بول سكولز اللي بيضيعها وأرسنال بيتوج باللقب، واليونايتد بينهي الموسم بدون أي بطولة. مع بداية الموسم الجديد وقبل ديربي مانشستر في الجولة الخامسة في البريمير ليج، رونالدو بيستقبل خبر وفاة والده يوم 6 سبتمبر سنة 2005. رونالدو بيسافر على البرتغال علشان يكون مع أهله، وحس بالقهرة لما عرف إن والده مات بسبب الإفراط في شرب الكحول. حزن رونالدو على والده كان باين جدا عليه طول الموسم، سواء في كورته اللي بقت عنيفة في معظم الأوقات وخروجه عن النص في أكتر من مشهد في الموسم، وحتى علاقته مع المهاجم الهولندي رود فان نيستلروي بدأت تنهار بسبب أنانية رونالدو اللي كانت بتيجي على حساب سجل فان نيستلروي التهديفي. وجوه النادي بدأت اللعيبة تحس إن رونالدو مشتت ذهنيا في الموسم ده، وجاري نيفل اللي كان بيمدح رونالدو بشكل كبير من أول ما وصل النادي بقى أكتر واحد شكك في قدرته على الاستمرار مع النادي أكتر من كده. وبعد دور مجموعات كارثي في دوري الأبطال لليونايتد، النص التاني في الموسم بنشهد تغير كبير في أداء رونالدو في الملعب اللي قدر يركز مرة تانية في الكورة وبس، وبنشوفه بيسجل فاول بطريقة جميلة ضد فولهام في الجولة 25 من الدوري، وكان واضح إن الموسم الجديد هتكون بداية لحقبة جديدة لليونايتد، والسير كان بيمهد لها في نهائي كاس الرابطة للمحترفين لما بدأ الماتش من غير مهاجمه فان نيستلروي واعتمد على رونالدو وروني ولويس ساها في الخط الأمامي. رونالدو بيسجل جون في الماتش واليونايتد بيكسب برباعية بيحسم بيها لقبه الوحيد في الموسم، واليونايتد بيستعيد توازنه مرة تانية في الدوري وبيعمل موسم أحسن من اللي قبله وبينهيه في المركز الثاني ورا تشيلسي اللي بيتوج باللقب للموسم الثاني على التوالي. رونالدو سجل 12 هدف وصنع 8 في 47 ماتش، بس كان واضح جدا
جدا اننا قربنا نشوف فورمة رونالدو المنتظرة. رونالدو بيسافر المانيا مع البرتغال للعب كاس العالم 2006، والبرتغال بتحسم التأهل من اول ماتشين بعد ما بتكسب انجولا وبعدها بتكسب ايران في الماتش اللي رونالدو بيسجل فيه اول اهدافه المونديالية من ضربة جزاء. ورونالدو ما بيلعبش الماتش الثالث ضد المكسيك لان سكولاري قرر يريحه لماتش دور ال16. البرتغال بتلعب هولندا في واحد من اشهر الماتشات في تاريخ المونديال، ومعركة نورنبرج الشهيرة اللي شفنا فيها الحكم فلانتين ايفانوف بيطلع 16 كارت اصفر و4 احمر في الماتش. ورونالدو كان واحد من ضحايا التدخلات العنيفة في الشوط الاول بعد التدخل العنيف من المدافع خالد بولحروز على رونالدو، التدخل اللي بيتسبب في اصابة رونالدو وبيخرج في الدقيقة 34. لكن المنتخب البرتغالي بيقدر يحسم الماتش بجون مانيش في الدقيقة 23. البرتغال بتلعب انجلترا في ربع النهائي، ورونالدو الفتى المدلل للانجليز وقتها على رأي المعلق عصام الشوالي بيدخل الماتش وهو متحامل على اصابته اللي تعرض لها في دور ال16. واثناء الماتش بيحصل تدخل من وين روني على بيتيت، ورونالدو بيجري على الحكم وبيقول له ان تدخل روني كان عنيف جدا ويستاهل عليه الطرد وبيقدر يأثر على الحكم بشكل مباشر. وفعلا الحكم بيرفع الكارت الاحمر لروني وسط صيحات استهجان من الجمهور الانجليزي على كريستيانو، خاصة بعد ما شافوه بيغمز للمدرب بعد ما روني اخذ الطرد. الماتش بيوصل لضربات الترجيح، وللمرة الثانية الحارس ريكاردو بيقف سد منيع قدام احلام الانجليز وبيتصدى ل3 ضربات جزاء علشان رونالدو يدخل يشوط الضربة الحاسمة اللي بيقدر يسجلها، ومن بعدها بيرفع ايده للسماء وبيهدي الانتصار لوالده اللي توفى قبل كام شهر. بتتوتر الاجواء بشكل كبير جدا بين رونالدو وزملائه الانجليز اللي معاه في اليونايتد، وروني بيقول لرونالدو بعد الماتش ان الجمهور عمره ما هينسى اللي انت عملته ده، وكأنه بيهدده انه ما يرجعش انجلترا مرة تانية. البرتغال بتخسر من فرنسا في نص النهائي وبتحقق المركز الرابع بعد الخسارة من منتخب المانيا في ماتش تحديد المراكز. وبعد البطولة رونالدو بيرجع مرة تانية لمدينة مانشستر. قبل بداية الموسم رونالدو بيقعد مع وكيل أعماله خورخي مينديز وبيقول له إن هو عايزه يشوف له فرق تانية يروح يلعب معاها خوفا من الجمهور الإنجليزي اللي كان متوعد له. لكن السير أليكس بيتدخل وبيقعد مع رونالدو وبيقول له إنك من أشجع اللعيبة اللي أنا دربتها، وإنت مش الشخص الجبان اللي بيهرب لما الأمور بتكون صعبة عليه. وبعد حديث طويل رونالدو بيعجبه كلام السير وبيطلع للصحافة وبيأكد بقائه وبيقول إن مفيش أي سبب يخليه يمشي من المانيو وإنه مش هيتخلى عن الفريق اللي كان دايما بيدعمه. ومن بعد التصريح ده بتبدأ انطلاقة صاروخ ماديرا الحقيقية. بيبدأ موسم 2006-2007 مانشستر يونايتد بطل انجلترا 15 مرة، بقاله 3 سنين غايب عن التتويج بالبطولة المحلية، ودي أطول مدة يغيب فيها الفريق عن التتويج من سنة 92. وفي ظل الصراع الشرس مع أرسنال وتشيلسي اليونايتد كان لازم يعلى بالمعايير أكتر من كده. واليونايتد بيبدأ أول مراحل التغيير ببيع المهاجم روت فان نيستلروي لريال مدريد ب 15 مليون يورو، واشترى مايكل كاريك نص ملعب السبيرز بحوالي 27 مليون يورو. بدأ الموسم والجمهور والصحافة كانوا مستنيين أول ماتش رسمي بيجمع بين رونالدو وروني مع اليونايتد بعد مشكلة ربع نهائي المونديال. الإعلام كبر الموضوع وكان بيدور على منشتات وعناوين تشعلل الأجواء كعادة الإعلام الإنجليزي يعني. وأول ماتش في الموسم كان ضد نادي فولهام في الأولد ترافورد، واليونايتد بيقدم سيمفونية فنية وبيكسب بالخمسة. وللصدف يعني جول رونالدو الوحيد في الماتش كان من صناعة وين روني. ورغم إن جمهور اليونايتد كان واقف مع رونالدو وبيدعمه، جمهور باقي الفرق التانية كان بيصفر عليه في كل كرة بيلمسها، وكانت فرصة بالنسبة لهم طبعا ان هم يخرجوه عن تركيزه في الماتشات. وطبعا الموضوع ده بيأثر على رونالدو في الاول، والماتشات اللي بره الاولد ترافورد كان بيعاني فيها بشكل كبير. رونالدو بقى لاعب منظومة بشكل اكبر وتركيزه ما كانش على المراوغات والتسجيل بس، لكن الهدف الرئيسي في كل ماتش كانت 3 نقاط علشان الفريق يفضل في سباق اللقب. فبنشوفه في دوري الابطال بيصنع 3 اهداف في المجموعات وبيقود الفريق لصدارة مجموعته. وفي الدوري وبأداء تصاعدي رونالدو بيسجل ضد بورتسموث وإيفرتون في شهر 11 علشان اليونايتد يحافظ على صدارة البريمير ليج في ظل المنافسة الشرسة مع تشيلسي في السنة دي. التنافس الكبير بين السير ومورينيو خلى الإعلام ينسى أحداث ماتش البرتغال وإنجلترا ويركزوا بشكل كامل على الدوري وصراع مدينتين مانشستر ولندن. شهر 12 بيكون دايما هو أكتر شهر فيه ماتشات في السنة في إنجلترا، واليونايتد بيلعب 6 ماتشات خلال الفترة دي. والأول مرة بنشوف رونالدو
بينفجر تهديفيا، وكأنه خلاص حس ان هو بقى المحرك الرئيسي لنجاح الفريق في الموسم ده. وبنشوفه بيسجل 7 وبيصنع 2 في 6 ماتشات، منهم 3 ثنائيات متتالية ضد استون فيلا وويجان وريدنج، علشان اليونايتد يدخل السنة الجديدة وهو متصدر الدوري بفارق 6 نقاط. ورونالدو بياخد جايزة احسن لاعب في شهر نوفمبر وديسمبر كأول لاعب ياخدها مرتين ورا بعض من 19 سنة، وتحديدا سنة 97 لما اخدها دينيس بيركام مع ارسنال في شهر اغسطس وسبتمبر. التألق الملفت لرونالدو فضل مستمر مع بداية السنة الجديدة، وبيقدر يحسم ماتشات مقفلة وصعبة في الدوري، وفي الكاس بيقود الفريق للنهائي بعد ما بيسجل في 3 ماتشات على التوالي. في اوروبا بقى وتحديدا في دوري الابطال، رونالدو بيشارك في الحفلة التاريخية على نادي روما في ربع النهائي. فبعد ما روما بيكسب 2-1 في الذهاب في الاولمبيكو، اليونايتد بيكتسح النادي الايطالي 7-1 في الاياب، ورونالدو بيسجل هدفين وبيصنع 1، وبيتأهل اليونايتد لنص النهائي. لكن احلامه الاوروبية بتقف في محطة السان سيرو. رغم ان اليونايتد كسب في الذهاب 3-2 في الاولد ترافورد، الميلان بقيادة المدرب الاسطوري كارلو انشيلوتي بيعرف يقفل على مفاتيح لعب اليونايتد، وخاصة رونالدو اللي لقى رقابة لصيقة من جاتوزو كتفته طول الماتش. والميلان بيكسب 3-0 علشان اليونايتد يرجع يركز على الدوري مرة تانية. اليونايتد بيدخل الماتش ضد المان سيتي في الاتحاد وقبل نهاية الدوري ب3 جولات وبفرق 5 نقاط عن تشيلسي، فكان اليونايتد محتاج يكسب السيتي ويروح الستانفورد بريدج في الجولة اللي بعدها لحسم اللقب قدام الغريم المباشر على أرضه. اليونايتد بضربة جزاء بيسجل الجون الأول عن طريق الدون، وفي الدقيقة 81 اليونايتد بيتحسب عليه ضربة جزاء، لكن فاندر سار بيصدها واليونايتد بيقدر يحسم ال3 نقاط. وبعد الماتش بكام ساعة تشيلسي بيلعب أرسنال وبيقع في فخ التعادل، علشان اليونايتد يلاقي نفسه بطل إنجلترا من غير ما يحتاج يلعب آخر ماتشين في الدوري. والأول مرة كريستيانو رونالدو بيتوج بالدوري الأقوى في العالم. اليونايتد كان عنده فرصة للتتويج بالثنائية المحلية، لكن تشيلسي رفض ان هو ينهي الموسم بدون اي لقب، والبلوز بيفوزوا على المانيو في نهائي كاس انجلترا 1-0 بجون ديديه دروجبا في الدقيقة 114. وبالرغم من كده رونالدو عاش افضل موسم في مسيرته من جميع النواحي. ارقامه التهديفية علت بشكل ملفت، وسجل 23 منهم 17 في الدوري علشان يكون ثالث هدافين البريمير ليج في الموسم ده. وعلى مستوى صناعة اللعب فرونالدو بيصنع 14 وبيتوج بالدوري الانجليزي للمرة الاولى في مسيرته، وبياخد جايزة افضل لاعب شاب وافضل لاعب في الدوري وافضل لاعب من وجهة نظر الجماهير والكتاب، وكل جايزة فردية في انجلترا متاحة يقدر ياخدها. وبقى واضح للكل ان رونالدو ما بقاش احسن لاعب في الدوري بس، ولكن رونالدو صاحب ال 22 سنة بقى عنده كل المقومات انه يكون افضل لاعب في العالم. بيبدأ موسم 2007-2008 واليونايتد بيدعم صفوفه ب4 لعيبة، وهم اندرسون وناني واوين هارجريبس وكارلوس تيفيز اللي بيجي اعارة من ويست هام، وما بيمشيش من الفريق اسامي كبيرة غير بس جابرييل هاينزا اللي راح ريال مدريد. اول القاب اليونايتد في الموسم ده جت بالفوز بلقب الدرع الخيرية على حساب تشيلسي بضربات الترجيح. وفي الدوري الانجليزي اليونايتد بدأ الموسم بتعادل مخيب قدام ريدنج في الاولد ترافورد، وفي الجولة اللي بعدها ضد بورتسموث اليونايتد بيفضل متعادل لحد الدقيقة 88، وبتبدأ الاجواء تتوتر لان الفريق للجولة الثانية كده هيفرط في نقطتين سهلين جدا. ورونالدو كان من اكتر اللعيبة اللي التوتر اتمكن منها في الماتش ده، فبيدخل في مشادة مع لاعب من بورتسموث بتكلفه الكارت الاحمر المباشر اللي بسببه هيغيب عن 3 ماتشات ضد السيتي وتوتنهام وساندرلاند. وخلال فترة ايقافه اللي كان مدتها شهر، السير أليكس ومساعده رينيه بيستغلوا تفرغ رونالدو وبيركزوا على تطوير نقاط ضعفه. ونقاط ضعف رونالدو كانت بتتلخص يعني في ان في فرق كبير ما بين رجله اليمين والشمال من حيث قوة التسديد والتحكم بالكورة، زائد كمان ان رونالدو في الكرات الرأسية ما كانش مميز، وكان لازم يطور النقطة دي، خاصة انه كان بيدخل منطقة الجزاء بشكل مستمر. وفعلا رونالدو بيرجع من الايقاف وكأنه مكنة غير قابلة للايقاف، بيسجل بكل الطرق بيمينه وبشماله وعلى الطاير وبدماغه. صاروخ ماديرا انفجر بجد، وبقى شبه مستحيل ايقاف النسخة دي من رونالدو. في دوري الابطال الدون بيقود اليونايتد للتأهل من المجموعات بسهولة بعد ما بيسجل 5 وبيصنع جون في 5 ماتشات، منهم الجون الفاول ضد فريق طفولته سبورتنج لشبونة في الدقايق الأخيرة من الماتش. وبسبب الموسم الخيالي اللي بيعيشه رونالدو، في آخر السنة رونالدو بياخد المركز الثاني في جائزة الكرة الذهبية كتاني أحسن لاعب في العالم ورا ريكاردو كاكا بطل أوروبا مع الميلان، والشاب صاحب ال20 سنة ليونيل ميسي. إنجاز كبير للدون حفزه أكتر وأكتر إنه يرفع من مستوى
مستواه علشان السنة الجاية يكون مكان كاكا. ومع بداية سنة 2008 رونالدو في الملعب بيستغنى عن الفنيات الغير فعالة وبيكون مباشر بشكل أكبر على الجول، فكان بيتفنن في التسجيل بطرق محدش كان بيسجل بيها في الوقت ده. ويوم 12 يناير سنة 2008 رونالدو بيسجل أول هاتريك في تاريخه في الدوري الإنجليزي ضد نادي نيوكاسل. وبعدها ب 18 يوم وتحديدا يوم 30 يناير رونالدو بيسجل فاول من أجمل الفاولات في تاريخ البريمير ليج ضد نادي بورتسموث، علشان في شهر يناير رونالدو ياخد جايزة أحسن لاعب في الشهر في الدوري. اليونايتد لها منافسة شرسة من تشيلسي على لقب الدوري، منافسة كانت بتجبر رونالدو إن هو يشيل الفريق على كتفه في أكتر من مناسبة تجنبا لتضييع أي نقاط في الدوري. ورونالدو بيستمر في نشر سحره طوال شهر مارس وإبريل وبيسجل في 6 ماتشات على التوالي، منهم الجون الوحيد في الفوز على ديربي كاونتي وجولين الانتصار على بولتون وجون ضد أرسنال في فوز الفريق 2-1. أما في دوري الأبطال فرونالدو بيسجل الجون الوحيد على ليون الفرنسي في إياب دور ال16، وفي دور ال8 وللسنة الثانية على التوالي اليونايتد بيطلع روما من البطولة ورونالدو بيسجل عليهم في الذهاب. واليونايتد بيتأهل لنص النهائي علشان يلاعب برشلونة الفريق المرعب. رونالدو بيبدأ الماتش كمهاجم جنب كارلوس تيفيز مش كجناح زي ما هو متعود في الدوري. ماتش الذهاب في الكامب نو بيبدأ وبعد 3 دقايق بس اليونايتد بيتحسب له ضربة جزاء. رونالدو بيدخل يشوط لكنه بيضيع البنالتي والضغط بيتحط عليه وعلى المانيو من بدري. ماتش كان صعب جدا على اليونايتد لكن السير أليكس بيقدر يحد من خطورة خط هجوم الفريق الكتالوني والماتش بيخلص 0-0. وبيجي وقت ماتش الإياب في الأولد ترافورد واليونايتد بيخطف جون في أول الماتش من تسديدة بول سكولز، ورغم الضغط الكبير من كتيبة فرانك ريكارد اليونايتد بيقدر يحافظ على تقدمه لآخر الماتش وبيتأهل لنهائي دوري الأبطال لأول مرة من سنة 99 علشان يضرب ميعاد مع غريمه الإنجليزي واللي بينافسوا على كل البطولات المحلية نادي تشيلسي اللي ولع أجواء الدوري الإنجليزي في الوقت ده. ففي الجولة 36 تشيلسي بيستضيف المانيو وبيقدر يكسبوا 2-1 بجولين من مايكل بالاك علشان الفريقين يبقى عندهم نفس الرصيد من النقاط وبفرق 16 هدف بينهم. لكن اليونايتد في آخر ماتشين في الدوري بيدخل بتركيز كبير ورونالدو بيقود اليونايتد للفوز على ويست هام 4-1 بعد ما بيسجل جونين وبيصنع جون. وفي الماتش الأخير في الموسم رونالدو بيسجل الجون الأول من ضربة جزاء ضد نادي ويجن علشان يعادل الرقم القياسي كأكبر عدد أهداف تم تسجيلها في موسم واحد في الدوري الإنجليزي بنظام ال20 فريق بالتساوي مع ألان شيرر ب31 جون. واليونايتد بيكسب 2-0 وبيتوج بلقب البريمير ليج الثاني على التوالي علشان يتفرغ تماما لأهم ماتش في السنة ونهائي الأبطال نهائي لوجينكي سنة 2008. اليونايتد بقيادة السير أليكس فيرجسون بيسعى ل3 ألقابه في التشامبيونز ليج قدام الغريم تشيلسي اللي بيدور على ذات الأذنين الأولى في تاريخه. رونالدو بيدخل الماتش كجناح شمال وتحت رقابة مايكل إيسيان اللي بيلعب باك يمين للحد من خطورة الدون. اليونايتد كان عارف ان هو هيواجه صعوبات كبيرة في الماتش، خاصة ان تشيلسي شرب طريقة لعبهم طول الموسم وعارف كل الأسلحة اللي الفريق داخل بيها. لكن اليونايتد بيقرر ان هو يلعب بأسلوب مختلف شوية عن المعتاد، وهو في ان كارلوس تيفيز ووين روني كانوا بيتحركوا بره منطقة الجزاء بشكل مستمر لسحب الخط الخلفي لتشيلسي، وفي الكرات العالية كانوا بيتحركوا بشكل عرضي طول الوقت علشان تيري وكارفالو يفضلوا مشغولين بالرقابة، وبناء عليه رونالدو يقدر يكون في مواجهة فردية مع إيسيان ويمنعوا تشيلسي من انه يعمل دفاع على رونالدو باكتر من لاعب. وفعلا التكتيك ده بينجح وبكرة عرضية من ويس براون رونالدو بيطير وبيسجل الجون الاول في الماتش بدماغه علشان الاجواء الحماسية تزيد في الملعب. لكن تشيلسي وبتسديدة مايكل إيسيان اللي بتغير اتجاهها لامبرد بيخطف الكورة قبل فاندر سار وبيجيب جون التعادل قبل نهاية الشوط الاول. تشيلسي عمل هجمات اكتر في الشوط الثاني لكن اليونايتد بشكل عام كان اخطر، والوقت الاصلي بيخلص والماتش بيوصل للوقت الاضافي. وفي الوقت الاضافي دروجبا بيدخل في مشادة مع فيديتش وبياخد الكارت الاحمر قبل نهاية الوقت الاضافي ب4 دقايق، والحكم بيصفر وبيعلن نهاية المباراة اللي بتوصل لضربات الترجيح، ومانشستر يونايتد هو اللي بيبدأ يسدد. كارلوس تيفيز بيسجل ومايكل بالاك بيتعادل، فبيدخل مايكل كاريك وبيسجل وبيليتي بيتعادل، وبيجي الدور على رونالدو لتسديد الضربة الثالثة. رونالدو بيتقدم 1-1 وبيقف قبل ما يشوط لكن تشيك ما بيتحركش من مكانه وما بيديش اي مؤشر لرونالدو هو هيترمى في انهي زاوية، ورونالدو بيدخل وبيشوط
وبيضيع ضربة الترجيح. الضغط بيزيد على المانيو وفاندر سار اللي بقى مطالب ان هو يصد على الاقل ضربة قبل نهاية ال5 ضربات، لكن لامبرد بيسجل للمرة التانية النهاردة، وبعدها هارجريفز بيسجل، اشلي كول يسجل، وناني يسجل. فبيجي دور جون تيري علشان يشوط الضربة ال5 والاخيرة، ولو الكرة دخلت تشيلسي هيكون بطل اوروبا لاول مرة في تاريخه. وكابتن البلوز بيسدد لكنه بيتزحلق وهو بيشوط، والامل بيرجع مرة تانية لليونايتد ورونالدو. بتخلص ال5 ضربات وكل فريق بيلعب ضربة، وبعد ما بيسجل اندرسون وبيرد عليه سالمون كالو، رايان جيجز بيسجل الضربة ال7، وبيجي دور نيكولاس انيلكا من تشيلسي، وانيلكا بيدخل يشوط الضربة ال7 وبيصدها فاندر سار، ومانشستر يونايتد رسميا بطل لدوري ابطال اوروبا، وسط دموع الفرحة من رونالدو اللي بقى عارف ان باللقب ده حلم الكرة الذهبية بقى اقرب من اي وقت. ب 42 جون و8 اسيست في 50 ماتش، ولقب الدرع الخيرية والبريمير ليج ودوري الابطال، رونالدو بينهي الموسم الاوروبي بافضل شكل. بيسافر رونالدو مع البرتغال للمشاركة في يورو 2008 على امل انه يكتب تاريخ غير مسبوق لبلده، ولكن بعد دور المجموعات القوي اللي بتنهيه البرتغال في المركز الاول، بتصطدم بالناسيونال مانشافت المنتخب الالماني اللي بيقصي رونالدو وبرازيل اوروبا من اليورو. قبل بداية موسم 2008-2009 بدأت تزيد الشكوك في ان رونالدو هيكمل مع المانيو، خاصة مع اهتمام ريال مدريد باللاعب، وان رونالدو كان بيحلم انه يلعب في اسبانيا. والسير انيكس بيقعد مع رومان كالديرون رئيس ريال مدريد، والمفاوضات بينهم ما بتتمش، واتقال ان السير ما عجبتهوش طريقة كالديرون في التفاوض، فاصر السير على ان رونالدو يقعد لموسم كمان. وبيقعد مع رونالدو وبيقول له ان في حالة انه لعب الموسم ده بشكل ممتاز هيسمح له بالرحيل عن الفريق في نهاية الموسم. رونالدو ما بيبدأش الموسم مع الفريق بسبب إصابة في الكاحل، ولكنه بيرجع في شهر سبتمبر سنة 2009، وعلى طول بيبدأ في التسجيل في كل ماتش. ويوم 15 نوفمبر رونالدو بيسجل الجون رقم 100 بتشيرت المانيو. وفي آخر السنة بيتم الإعلان عن اللي كسب الكرة الذهبية، وبلا شك رونالدو بيكسبها بعد ما تفوق على ليونيل ميسي وفرناندو توريس، علشان يكون أول لاعب من اليونايتد يتوج بيها من ساعة جورج بيست سنة 1968. ورونالدو قال إن اللحظة دي من أفضل اللحظات في مسيرته، وإنه هيسعى للتتويج بيها أكتر من مرة في المستقبل. ولتكملة حصد الألقاب، اليونايتد بيسافر اليابان لخوض بطولة كأس العالم للأندية، والدون بيسجل في الماتش ضد جامبا أوساكا الياباني اللي خلص 5-3 للمانيو، وفي النهائي بيصنع الجون الوحيد لوين روني قدام فريق ليجا دي كويتو الإكوادوري. من بعد البطولة رونالدو بيرجع المانيو، ولكن بشكل مغاير، ما بقاش بيحتفل بالأهداف، وبقى باين عليه إن هو مستني الموسم يخلص علشان ياخد التجربة الجديدة. ولكن عقلية رونالدو الاحترافية ما بتمنعناش إننا نشوفه بيلعب كل ماتش بنفس القوة، وبيسجل أهداف خرافية، أبرزهم طبعا الجول الخرافي ضد بورتو في ربع نهائي الأبطال، الجول اللي بعد كده هياخد جايزة بوشكاش لأفضل جول في السنة، زائد كمان الفاول التاريخي ضد أرسنال في نص النهائي. وبعد ما اليونايتد بيكسب كأس الرابطة في فوزه في النهائي على توتنهام بضربات الترجيح، اليونايتد بيكسب وللسنة الثالثة على التوالي لقب البريمير ليج اللي رونالدو بيسجل فيه 18 هدف، وبيبقى ماتش واحد بس في الموسم وهو نهائي دوري الأبطال للسنة الثانية على التوالي، بس المرة دي بقى قدام المدرب الشاب العبقري بيب جوارديولا. نهائي الأولمبيكو كان أول نهائي في الصراع الحديث بين كريستيانو رونالدو وليونيل ميسي أفضل لاعبين في العالم، واليونايتد بقيادة رونالدو حاول يباغت برشلونة بأكتر من كرة في الماتش، ولكن العبقرية التكتيكية لبيب وتغييره المراكز اللعيبة طوال فترات الماتش، وأبرزهم تبديل مراكز ليونيل ميسي وصامويل إيتو في الملعب علشان ميسي يكون هو المهاجم الصريح، برشلونة بتكسب 2-0 بجون صامويل إيتو ورأسية ليونيل ميسي. وللعلم يعني جون ميسي بدماغه ده هو الجون الوحيد لميسي بدماغه في تاريخ الأبطال، وبتتقتل أحلام المانيو في التتويج باللقب الأوروبي الثاني على التوالي. كل العالم كان عارف ان ده هيكون الماتش الاخير لرونالدو مع المانيو، وفي انتظار الفريق اللي هيقدم العرض الخرافي اللي النادي مش هيقدر يرفضه. ولحسن حظ كريستيانو بيمشي كالديرون وبيجي مكانه فلورنتينو بيريز كرئيس لنادي ريال مدريد، والملكي بيقدم عرض بقيمة 94 مليون يورو كأعلى قيمة انتقال للاعب في التاريخ في الوقت ده. والسير بيحترم الكلمة والوعد اللي وعده رونالدو، وبيسمح له ان هو يمشي ويحقق حلمه. ويوم 6 يوليو سنة 2009 رونالدو رسميا بيكون لاعب لريال مدريد، علشان تنتهي فترة رونالدو كان السبب فيها ان هو يرجع هيبة اليونايتد مرة تانية ويمشي من الفريق ويسيبهم وهم على القمة. وبتبدأ حقبة رونالدو مع الميرينجي، النادي اللي هيتحول فيه رونالدو من واحد من افضل
اللاعبين في العالم لواحد من أفضل اللاعبين في تاريخ كرة القدم. 1 2 3